لؤي بو فقير يخدم ليل ونهار باش يفرح صغاره، وكان ديما يحلم يشوفهم ناجحين في مستقبلهم. نهار من نهارات شاف باب يلمع في دار قديمة ومهجورة، قرب منه ومسه، خرج له راجل غريب وقال له انا نجم نبدلك حياتك ومستقبل صغارك، اما لازمك تتعب وتضحي من توا. لؤي مس الباب وشاف صغاره بعد 10 سنين، ولده ولا مهندس وبنته طبيبة، فرحانين ويحتفلوا بالنجاح متاعهم. في نفس الوقت شاف نسخة حزينة منهم، فقراء ومتألمين. قال لؤي المستقبل يتبدل بتعبك اليوم، ورجع للحاضر وقرر انه يخدم اكثر ويشجع صغاره على القراية، ومن نهارها الباب اختفى للأبد. العبرة من الحكاية: بوك يتعب اليوم باش انتو يشوفكم ناجحين في مستقبلكم، ويعمل مستحيل باش يوفر لكم اللي يقدر يوفره لكم. كان انت بو ولا ام، مجهودك اليوم ينجم يبدل حياة اولادك. قولوا لي يا جماعة، انتم شنو تحلموا باش تكونوا في المستقبل؟ وكان عجبكم الفيديو ما تنسيوش باش تشتركوا في القناة.